بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض سليبر كروشيه، شكله حلو ورقيق وغرزته سهلة جدا، تكرار لسطر واحد بس. وهنزين السليبر بوردة شكلها جميل جدا إن شاء الله، هشتغلها معاكي في آخر الفيديو. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ السليبر. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي جرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي كومنت قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هشتغل السليبر بخيط هيمالايا إفردي وإبرة مقاس 2.5 الألمونيوم. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو يلبس مقاس 37-38. لو انت حبيتي تكبري المقاس وبتشتغلي بنفس سمك الخيط فهتشتغلي بإبرة مقاس 3 هيكبر معاكي المقاس ويلبس 39-40. اما لو عايزه تشتغلي بإبرة 2.5 عشان يبقى السليبر ماسك نفسه، فاحنا شغالين مع بعض هقولك ازاي تكبري المقاس او تصغريه بزياده عدد الغرز او تقليلها. يفضل في السليبرات اللي بيبقى فيها غرز ان انت تشتغلي بخيوط متوسطه السمك عشان يطلع معاكي المقاس مظبوط. اول حاجه بتعملي عقده البدايه وبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه اول سلسله تقفليه بمنزلقه، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفه اللي عليها. السطر الاول بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود. تاخدي لفه على الابره وتدخلي جوه الحلقه وتبقي واخده معاكي الخيط تحت الشغل. وهنا هنشتغل 11 عمود بلف. هتشتغلي كده عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يبقى احنا كده ارتفعنا سلسلتين واشتغلنا 11 عمود بلف. لو انت عايزه تصغري المقاس لمقاس مثلا 35-36 فبتشتغلي 10 أعمدة بس. أما لو عايزة تكبري المقاس عن كده فممكن تشتغلي 12 عمود أو تشتغلي 13 عمود، مش أكتر من 13 عمود. تمام. آخر السطر بنقفل على أول عمود عشان سلسلتين الارتفاع دول مش بيتحسبوا معانا، فبتدخلي كده تحت الطرفين بتوع أول عمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. بعد كده بتضيقي حلقة البداية تمام عشان تبقى الفتحة صغيرة، وبتقفلي الخيط بإبرة التقفيل تحت الشغل وبتقصي. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع مش بتحسبوا معانا عمود. وهنا هنشتغل على كل عمود عمودين، يعني هنزود. تشتغلي على أول عمود عمودين، على التاني عمودين، وبتكرري كده لحد آخر السطر. على كل عمود بتشتغلي عمودين. اخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمودين، انا هنا هيبقى عندي ارتفاع سلسلتين زائد 22 عمود. انت لو مقلله عمود بيقل معاكي عمودين، ولو مزوده بالعمود كل عمود هتزوديه هيزيد معاكي عمودين. هتقفلي بمنزلقه على اول عمود. يبقى انت عرفتي ان احنا بنرتفع سلسلتين لاول السطر، بس لما بنقفل على اول عمود. السطر الثالث بدايته بترتفعي سلسلتين، وعلى اول عمود بتشتغلي عمودين، 1 2. يعني زودنا على الأول، على التاني مش هنزود وهنشتغل عمود واحد بس. وده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. بتشتغلي على العمود عمودين، والعمود اللي بعده مش بتزودي فبتشتغلي عليه عمود واحد بس. هتكرري كده لحد آخر السطر، عمودين على العمود والعمود اللي بعده بتشتغلي عمود. آخر السطر التالت بيبقى عندك عمود على العمود. هتقفلي منزلقة على أول عمود، وهنا عدد أعمدة السطر الثالث هيبقى عبارة عن ارتفاع سلسلتين زائد 33 عمود. وانت برضو لما بتزودي عمود بيزيد معاكي بالثلاث أعمدة، ولو مقللة عمود بيقل معاكي بالثلاث أعمدة. وانت هنا عشان تعرفي عدد الأعمدة، احنا هنا عدد الأعمدة بيبقى عبارة عن عدد أعمدة السطر الأول مضروب في رقم السطر. فاحنا هنا عندنا
3 سطور. السطر التالت مضروب في 11 في عدد الأعمدة 33. لو انت مزودة بقى ومش شغالة 12 هيبقوا 36 وهكذا. تمام. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين وبتشتغلي على أول عمود عمودين، 1 2. فاحنا كده بنزود على العمود، وبعد كده مش بنزود على عمودين اللي بعده، فبنشتغل على كل عمود منهم عمود، 1 2. وده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. بتشتغلي على العمود عمودين، وعلى العمودين اللي بعده على كل عمود عمود، 1 2. هتكرري كده بنفس الطريقة لحد آخر السطر. آخر السطر الرابع هيبقى عندك عمودين على كل عمود عمود، يعني اشتغلنا عمودين على عمود، وفي آخر عمودين عندنا على كل عمود عمود. هتقفلي بمنزلقة على أول عمود. في السطر الرابع أنا عندي ارتفاع سلسلتين زائد 44 عمود. انت لو مقللة عمود هيقل معاكي 4 أعمدة، ولو مزودة عمود بيزيد معاكي 4. يعني أنا هنا عندي 11 في السطر الرابع اللي هو 44 عمود. انت هيبقى عدد الأعمدة مضروب في 4. تمام. دلوقتي هنبدأ الغرزة، والغرزة عبارة عن تكرار لسطر واحد بس. أول حاجة بترتفعي سلسلتين وهنشتغل في الغرزة. بدايتها بتسيبي أول عمود وعلى التاني بتشتغلي عمود، ترجعي تشتغلي عمود على العمود اللي سبتيه، فبيبقى العمود مايل معاكي بالشكل اللي انت شايفاه ده. بنكرر، بتسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمود، ترجعي على العمود اللي سبتيه تشتغلي عليه عمود، تسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمود، نرجع نشتغل على العمود اللي سبتيه عمود. هي دي الغرزة بنشتغلها على عمودين. يبقى هتكرري كده لحد آخر السطر. بتسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمود، وترجعي تشتغلي عمود على العمود اللي سبتيه، فالعمود بيبقى مايل معاكي. تمام. بتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر بعد ما كررتي بيبقى عندك العمودين زي ما انت شايفة كده، يعني مفيش أعمدة فاضلة معاكي. الغرزة هنا بنشتغلها على عدد زوجي. آخر السطر بتقفلي بمنزلقة على العمود. الغرزة تكرار لسطر واحد. بدايتها بترتفعي السلسلتين وبتشتغلي زي ما اشتغلت معاكي، واخر السطر بتقفلي بمنزلقة على اول عمود وبتكرر. يبقى اللي هيكرر معاكي ان بداية السطر بترتفعي سلسلتين، وهنا عندنا الغرزة عبارة عن عمودين، فبتسيبي العمود الاول وبتشتغلي على العمود التاني، بتشتغلي عليه عمود، ترجعي على العمود اللي سبتيه تشتغلي عليه عمود، فبتبقى الغرز فوق بعض مايلة بالشكل ده. تمام. يبقى اللي هيكرر معاكي بتسيبي العمود الاول بقى هنا، تمام، وبتشتغلي على التاني عمود، وبترجعي على العمود اللي سبتيه تشتغلي عليه عمود. عندنا عمودين اهم بتوع الغرزة. بنسيب اول عمود يقابلك وبتشتغلي على التاني عمود، وبترجعي تشتغلي العمود على العمود اللي سبتيه، تسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده تشتغلي عمود، وترجعي على العمود اللي سبتيه تشتغلي عليه عمود. فالغرزة بتبقى فوق الغرزة بالشكل ده، تمام، عشان ما تتلخبطيش كده وتبقى الغرزة مش مظبوطة معاكي. الغرزة بتبقى فوق الغرزة. هتكرري كده لحد آخر السطر، ولما بتوصلي لآخر السطر بتشتغلي الغرزة وبتقفلي بمنزلقة على أول عمود، وبتكرري السطر ده لحد ما توصلي لحد الجزء ده في القدم. تمام. عند ما القدم بيبدأ يعلى معاكي هتشتغلي كده عدد من السطور. انا هنا اشتغلت 10 سطور لحد ما وصلت للجزء ده. انت هتشتغلي عدد من السطور حسب المقاس وحسب سمك الخيط ومسكة ايدك، فممكن عدد السطور يطلع اكتر او اقل، اهم حاجة يوصل لحد الجزء ده في القدم. هتكرري كده ونرجع نكمل. انا كملتهم 10 سطور من الغرزة. في الاول اشتغلنا 4 سطور عبارة عن اعمدة، 1 2 3 4، وبعد كده اشتغلت 10 سطور من الغرزة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انت عندك عدد سطور الغرزة هيطلع اكتر او اقل حسب سمك الخيط وحسب المقاس اللي بتشتغلي. اما توصلي لاخر سطر بتاخدي لفة على الابرة وبتسحبي الخيط
وبتقصيه وبتكوني سايبة حتة خيط صغيرة هناخدها معانا تحت الشغل واحنا بنشتغل. بعد كده هتثبتي اللفة كده لتحت عشان تبقى في سوا السطر، وهتظبطي الشغل. هتخلي كده قفلة السطر في ظهر الشغل، يعني هتبقى في ظهر القدم من تحت في النص كده زي ما انت شايفة. واحنا هنا هنشتغل كده، خلصنا الجزء الاول من السليبر. هنشتغل سطور رايح جاي، هتبقى عبارة عن قدم الرجل من تحت والجنبين. فاحنا هنا هنسيب 4 من الغرزة. احنا عندنا الغرزة عبارة عن عمودين، فهنسيب 1 2 3 4 اللي هما في النص، وهنبدأ السطر من على الغرزة دي وننهيه على الغرزة دي. تمام. فهتجيبي الخيط كده وتعملي فيه عقدة البداية، وهتعدي من هنا كده 1 2 3 على رابع غرزة، 1 2 3 على الرابعة اهي. هتحطي الإبرة تدخليها على العمود الأول من الغرزة وتسحبي الخيط وترتفعي سلسلتين. ده كده بداية السطر معانا. نهايته هتبقى لما نعد كده 4 من الغرزة، 1 2 3 4، يعني يعتبر 8 أعمدة. وهيجي آخر السطر عندنا عند العمود التاني من الغرزة. لما نيجي كده بقى هيبقى العمود التاني كده. احنا ارتفعنا سلسلتين، والسلسلتين دول مش بنعتبرهم عمود. فهتدخلي على نفس العمود اللي هو العمود الأول من الغرزة، تشتغلي عليه عمود، واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي من بره. وبتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود، على كل عمود بتشتغلي عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل قفلة السطر اللي هو تاني عمود في الغرزة، وانا هاجي اشتغل معاكي على قفلة السطر. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود كده وصلنا لقفلة السطر. فهنا هتشتغلي تحت المنزلقة عمود. ادخلي كده تحت المنزلقة اللي بنقفل بيها السطر، تشتغلي عمود عشان ما يبقاش في فراغ ما بين العمود والعمود اللي بعده. هتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل وبتكملي على كل عمود بتشتغلي عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما تبقي سايبة 4 من الغرزة. ايا كان المقاس اللي بتشتغليه هتسيبي 4 بس من الغرزة، 1 2 3 4، يعني هتشتغلي كده لحد العمود ده ويبقى بعده فيه 4 من الغرزة. انا كده كملت على كل عمود عمود، وعندي 4 في النص كده من الغرزة، 1 2 3 4، يعني 8 أعمدة. تمام. عدد الأعمدة عندي 37 عمود. أنا كان عندي 44 ناقص 8 يبقى 36، والعمود اللي زودناه فوق المنزلقة فكده بقوا 37. انتي لو مقللة عمود بيقل معاكي 4 أعمدة، ولو مزودة عمود بيزيد معاكي بالأربع أعمدة. تمام. هو ده السطر اللي هتفضلي تكرري فيه. السطر بدايته بترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل وبتشتغلي على كل عمود عمود. اول عمود منهم على العمود الاول، لان احنا هنا السلسلتين الارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود، فبنشتغل على اول عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي ان انت تشتغلي على اخر عمود عمود. انا كده اشتغلت على كل عمود عمود لحد ما اشتغلت على اخر عمود عمود. ما بنشتغلش على تاني سلسلة، ارتفاع السلسلتين دول مش بيتحسبوا معانا عمود، في اخر عمود في السطر بيبقى على العمود. تمام. هو ده السطر اللي بيفضل يتكرر معاكي، بدايته ارتفاع سلسلتين وبتشتغلي على اول عمود عمود وبتكملي على كل عمود عمود، واخره بتشتغلي على اخر عمود عمود. هو ده السطر اللي هيفضل يتكرر معاكي لحد ما توصلي لقبل طول القدم بقيمة 3 سطور، 1 2 3. انا هنا اشتغلت لحد الاخر 13 سطر. اشتغلت في الاول 10 سطور، وبعد كده عملت التناقص على 3 فبقوا 13. انت عندك عدد السطور هيبقى حسب طول القدم معاكي. اهم حاجه هتشتغلي لحد ما توصلي انك تبقي سايبه قيمه 3 سطور. دول هنيجي نشتغل عليهم تناقص عشان ما يبقاش فيه هنا بوز عند كعب الرجل. تمام. فانا هكملهم 10 سطور، وانت هتشتغلي اكتر او اقل حسب سمك الخيط وحسب المقاس وحسب كمان ماسكه ايدك في الإبرة. انا كده كملتهم 10 سطور رايح جاي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وفاضل لي قيمة ال3 سطور. انت عندك عدد السطور زي ما قلت لك اكتر او اقل حسب المقاس وحسب سمك الخيط وماسكة ايدك في الإبرة. دلوقتي هنشتغل 3 سطور، هنعمل تناقص في النص هنا عشان ما يبقاش فيه بوز في السليبر من ورا. تمام. فانا هنا عندي 37 عمود. هرتفع في الاول سلسلتين وهلف الشغل وهشتغل 15 عمود على كل عمود عمود. انت لو مزودة
عمود في الاول هيزيد معاكي هنا عمودين، ولو مقلله عمود عن اللي انا اشتغلته، يعني شغاله 10 بس، فهيقل معاكي عمودين. فانا هشتغل 15 عمود على كل عمود عمود، اول عمود منهم على اول عمود كده، 1 2، وهكملهم لحد ما يبقى عندي 15 عمود. انا كده كملتهم 15 عمود على كل عمود عمود. انت لو مزوده عمود هيبقى عندك 17، ولو مقلله عمود هيبقى عندك 13، يعني بيقل بالعمودين او بيزيد بالعمودين. بعد كده هنعمل تناقص على ال6 اعمده، فهنشتغل 6 غرز حشو على كل عمود غرزه حشو. 1 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 غرز حشو على كل عمود غرزة حشو. هنرجع نشتغل على كل عمود عمود، فانا هيبقى عندي 16. انت هيزيد عندك عمودين او هيقل عمودين حسب ما انت مزودة او مقللة في عدد الاعمدة. كده 1 2، وهتكملي كده لحد الاخر، وعدد الاعمدة زي ما قلت لك حسب ما انت بدأ السطر الاول. كده انا اشتغلت على كل عمود عمود، فبقى عندي 16 عمود. تمام. اخر عمود اشتغلته على العمود. السطر التاني بالتناقص بترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل وبتشتغلي على كل عمود عمود، اول عمود منهم على اول عمود تحت. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل غرزة الحشو. هتشتغلي على عمود عمود وبعده هيبقى اول غرزة حشو تقابلك. انا كده اشتغلت على كل عمود عمود، فعندي من بعد ارتفاع السلسلتين 16 عمود. هنا عندنا 6 غرز حشو، هنجمع كل 2 مع بعض. فعلى اول غرزة حشو بتسحبي كده الابرة، بتسحبي الخيط وتسيبيه على الابرة. على التانية بتسحبي الخيط وتسيبيه على الابرة، عندك 3 لفات بتاخديهم ال3 مع بعض. على التالتة والرابعة بنفس الطريقة بتسحبي الخيط وبتدخلي على غرزة الحشو اللي بعدها، تسحبي الخيط وتاخدي ال3 لفات مع بعض. كده بنختصر كل غرزتين حشو في غرزة واحدة. كده ال5 بنسحب الخيط وندخل على ال6 ونسحب الخيط وبتاخدي اللفات مع بعض. فكده اختصرناهم ل3 غرز حشو بس. ونرجع تاني نشتغل على كل عمود عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود وترتفعي بقى للسطر التالت من التناقص، وتشتغلي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل غرزة الحشو. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، اخر عمود اشتغلتيه قبل غرزة الحشو. احنا كده عندنا رؤوس ل3 غرز حشو هنجمعهم مع بعض. فهتدخلي على اول غرزة حشو وتسحبي الابرة الخيط وتسيبيه على الابرة، على التانية تسحبي الخيط وتسيبيه على الابرة، وعلى التالتة تسحبي الخيط وتسيبيه على الابرة. عندنا 4 لفات على الابرة، هتاخدي ال4 مع بعض كده بسحبة واحدة. كده جمعناهم لغرزة حشو واحدة بس، فكده العدد نقص ومش هيبقى فيه بوز للسليبر من ورا. هنروح على اول عمود ونشتغل عليه عمود، وتبدأي بقى تشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لاخر عمود، وده هيبقى اخر سطر معانا. بعد ما قررتي واشتغلتي على كل عمود عمود، ده كده بيبقى الشكل عندك زي ما انت شايفه. البوز كده عندنا من ورا مش هيبقى فيه بوز عشان ننزل لتحت. تمام. دلوقتي بقى هنقفل الجنبين مع بعض، فهتخلي وش الشغل قدامك كده وتتني على جوه، عشان لما نقفل ونيجي نعدل الشغل يبقى التقفيل من جوه. تمام. بعد كده هتدخلي على اول عمود وتسحبي الخيط كده وتعديه بالشكل ده كده وتقفلي عليه. هنلف كده الشغل ونبدأ نقفل بغرز الحشو او منزلقات زي ما تحبي. فهتدخلي على اول عمود اهو. تمام. وعلى اول عمود قدامه في الجنب التاني تنزلي كده تحت الطرفين بتوع العمود وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو او منزلقة زي ما تحبي. بعد كده بتروحي على العمود التاني، بتظبطي الشغل ان العمود التاني يبقى قدامه في الجنب التاني العمود التاني. تدخلي كده على عمودين مع بعض وتسحبي الخيط وتقفلي عليه بغرزة حشو. كده احنا بنشبك بغرزة حشو. بتكرري كده، بتظبطي كده ان العمود يبقى قدامه العمود اللي في الجنب التاني، يعني ده التالت هيبقى قدامه العمود التالت. تدخلي الابرة على العمودين مع بعض كده وتسحبي الخيط وتقفلي على اللفتين. كده قفلنا بغرزة حشو. بتكرري كده لحد ما توصلي للاخر. بعد ما قفلتي وصلتي للاخر كل بغرز الحشو، بتدخلي على اخر عمودين قصاد بعض كده وتسحبي الخيط
وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة ومش بغرزة حشو. تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وبتسيبي حتة خيط كده عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي. بعد ما سحبتي اللفة كده تمام بتثبتيها لتحت وبتكوني مركبة الخيط في إبرة التقفيل وبتقفليه كده تحت غرز الحشو عشان ما يتفكش منك. بتثبتيه كويس أحسن، يعني تثبتيه جامد كده عشان ما يتفكش منك بعد كده، أو ما يتفكش في الرجل اللي هتلبسه مع اللبس والقلم. تمام. بعد كده بقى بتقصي الخيط وبنعدل الشغل، وزي ما انت شايفة عندنا دوران كده، ده اللي بيخلي عند الكعب من ورا مفيش بوز. هتقصي الخيط ونرجع. انا هنا هشتغل رقبة. تمام. هشتغل في الاول سطر اعمدة وبعدين اشتغلت سطرين من العمود الامامي والعمود الخلفي. انت لو عايزة تشتغلي الرقبة سطر واحد بس، يعني يبقى عندك فستون كده تبقى كأنها باليرينا، فانا هحط لك لينك للسليبر شغالة انا بس على الرقبة بسطر واحد بس. اما هنا هنشتغل 3 سطور، او لو حبيتي تطولي الرقبة عن كده فبتخليهم 3 أو 4. هتعملي عقدة البداية في الخيط. تمام. وهتركبيه على اخر سطر عندنا. احنا عندنا السطر اهو. تمام. هتركبيه على اخر سطر قبل القفلة. تدخلي كده بالابرة تحت الارتفاع وبتسحبي الخيط وبترتفعي سلسلتين. تمام. دول مش بنعتبرهم عمود. هتدخلي كده وتشتغلي عمودين، 1 2. بعد كده هتشتغلي تحت كل ارتفاع. عندنا اهو ارتفاع السطر، هنا عمود اهو. هتدخلي كده وتبقي واخده معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمره. تشتغلي عمودين، 1 2. تحت الارتفاع اللي بعده اللي هو ارتفاع السلسلتين، تنزلي تحت السلسلتين كده وتشتغلي عمودين. وده اللي بيتكرر معاكي تحت ارتفاع كل سطر بتشتغلي عمودين، 1 2. تحت ارتفاع السطر اللي بعده عمودين، وهكذا لحد ما توصلي لاخر سطر عندك اللي هو كان الاول تحت. تشتغلي تحت الارتفاع عمودين. انا كده اشتغلت تحت كل ارتفاع عمودين، وصلت كده للي هي الفتحة اللي بتبقى قدام اللي كان عندنا فيها 4 من الغرز. هنا هنشتغل عمود على العمود التاني اللي هو كنا نهينا عنده السطر عشان ما يبقاش فيه فراغ. بعد كده هنشتغل على كل عمود عمود. يبقى احنا هنا اشتغلنا على العمود تمام اللي هو قبل الغرزة. بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود وبتشتغلي على العمود الاول. تمام. يعني هنا في الجزء ده كده هنشتغل على 10 اعمدة عشان ما يبقاش في فراغ من العمود ده لما تشتغلي تحت ارتفاع السطر. بعد ما بتشتغلي على العمود بتشتغلي تحت ارتفاع كل سطر عمودين وبنرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي الاعمدة بالطريقة اللي قلتلك عليها كده وصلنا لاخر السطر. في اخر السطر هنقفل على اول عمود، يعني هنسيب ارتفاع السلسلتين. تمام. فكده اشتغلنا كله عبارة عن عمود. دلوقتي هنشتغل سطر عبارة عن عمود امامي وعمود خلفي، يعني السطر ده هنشتغله عمود امامي وعمود خلفي عشان الرقبة تتضم معانا. فالعمود الامامي هنبدأ بيه. هتدخلي كده ارتفاع سلسلتين كده خلص معانا، فهنبدأ بالعمود. هتدخلي على اول عمود يقابلك، تسحبي الخيط كده كده. احنا بنشتغل غرزة حشو امامية وبعدها سلسلتين، فده كده العمود الامامي معانا في اول كل سطر، وانت عارفاه اشتغلنا مع بعض كتير قبل كده. تمام. بعد كده هتشتغلي العمود خلفي. العمود اللي بعده بيبقى امامي، اللي بعده خلفي، امامي خلفي. هتكرري كده لحد اخر السطر عمود امامي واللي بعده بيبقى خلفي لحد ما تشتغلي على اخر عمود هيبقى عندك العمود خلفي، عشان احنا بدأنا بعمود امامي واحنا هنا عدد الاعمدة عندنا زوجي. انا كده اشتغلت على العمود عمود امامي واللي بعده خلفي. في اخر عمود هيبقى عندك عمود خلفي. هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة، بتسيبي غرزة الحشو وتدخلي كده على تاني سلسلة اللي هي فوق تقفلي بمنزلقة. وهو ده السطر اللي بيتكرر معاكي. على العمود الامامي بتشتغلي عمود امامي، فالعمود الامامي في اول السطر بتشتغلي غرزة حشو امامية وبعدها ارتفاع سلسلتين، فكده اشتغلنا على العمود الامامي عمود امامي. بتشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وهتكرري كده لحد اخر السطر. على الامامي امامي وعلى العمود الخلفي عمود خلفي.
بتكرري كده لحد اخر السطر. على العمود الامامي بتشتغلي عمود امامي، وعلى العمود الخلفي بتشتغلي عمود خلفي. انا كده اشتغلت على كل عمود امامي عمود امامي، وعلى العمود الخلفي عمود خلفي لحد ما وصلت للعمود الخلفي. تمام. فانا كده هنا اشتغلت 3 سطور، سطر اعمده وسطرين بالغرزه العمود الامامي والعمود الخلفي. كده ده طول الرقبه معايا، طول مناسب. انا مش عايزاها طويله، انا بس كنت عايزه الرقبه عشان تبقى ماسكه نفسها، فاشتغلت بالطريقه دي. تمام، يعني يبقى ماسك من عند الرقبه. فانت لو حبيتي تزودي سطر او سطرين او 3 زي ما انت عايزه، اهم حاجه تاخدي بالك ان كل ما بتزودي في السطور الرقبه بتضيق معاكي اكتر. فانا هنا كده خلاص خلصت. هقص الخيط. تمام كده انا قصيت الخيط خلاص. انت بقى بعد ما بتوصلي للطول اللي انت عايزاه بتقصي الخيط وبتقفليه بالطريقه دي. تركبي الخيط في ابره التقفيل او ابره منهجة زي كده. اهم حاجه الابره بس تبقى الفتحه بتاعتها كبيره. تمام، عشان تدخلي الخيط. هنا بقى لما تيجي تقفلي بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتدخلي على العمود الخلفي تحت الطرفين بتوعه من قدام بالشكل ده، وبعدين ترجعي تدخلي على العمود اللي هو الخلفي اللي هو كان اخر عمود عندنا تحت الطرفين بالشكل ده كده، وتظبطي الشغل عشان يبقى كده السطر من فوق كله شبه بعض. وبعد كده بقى بإبرة التقفيل بتنزلي تحت الأعمدة، ويفضل تنزلي تحت الأعمدة تحت بعض كده، يعني ما تحوديش كده. عندك العمود اهو، تنزلي على العمود اللي تحته، يعني على السطر اللي تحته عشان ما يبقاش باين معاكي، على السطر اللي تحته. تمام، وبتكملي كده وبعد كده بتقصي الخيط. ده كده شكل السليبر بعد ما خلص. بعد ما بنخلص السليبر بنشتغل وردة بنركبها عليه، بتديله شكل جمالي زي ما انت شايفة كده. دلوقتي هشتغل معاكي طريقة الورد. أول حاجة هتعملي عقدة البداية وتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. بعد كده هترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتاخدي لفتين على الإبرة عشان هنشتغل عمود بلفتين. هتدخلي جوه الحلقة وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل. هتشتغلي 4 أعمدة بلفتين، والعمود أبو لفتين بناخد عدد لفاته على 3 مرات. لفتين لفتين لفتين، تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي تاني عمود. تاخدي عدد لفاته على 3 مرات كل لفتين مع بعض. مرة 2 3. تالت عمود 1 2 3. يبقى العمود ده ابو لفتين بناخد عدد لفاته على 3 مرات. كده اشتغلنا 4 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وتنزلي كده تدخلي جوه الحلقة وتبقي مقربة الأعمدة جنب بعض. تشتغلي منزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليك. دي كده ورقة الوردة وبتتكرر معانا 5 مرات. هنكررها معاكي المرة التانية وانتي بتكرريها لحد ما يكملوا 5. هتشتغلي 4 سلاسل ارتفاع، 1 2 3 4. تاخدي لفتين على الإبرة وهتدخلي جوه الحلقة تشتغلي 4 أعمدة بلفتين. عمود 2 3 4. بعد ما بتشتغلي ال4 أعمدة بلفتين بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وتنزلي تحت كده تشتغلي منزلقة. تمام، دي كده ورقة الوردة. لما بتشتغلي ورقة بتقربي كده الورقات لبعض عشان الحلقة تكفي معاكي. هتكمليهم 5. كده اشتغلنا 2، يعني هتشتغلي 3 تاني. كده اشتغلنا 5 ورقات، 1 2 3 4 5. بعد ما اشتغلتي الورقة ال5 واشتغلتي ال4 سلاسل بتدخلي كده جوه الحلقة وتعملي منزلقة. وبعد ما بتعملي منزلقة بترجعي بالخيط لورا كده وتاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتقصي. كده احنا سحبنا الخيط في ظهر الورقة. تمام، في ظهر الورقة هتظبطي كده الورقات عشان ما تبقاش جنب بعضها. تمام، وبعد كده بإبرة التقفيل بتقفلي الخيط تحت الأعمدة وبعد كده بتقصي. كده انتي بتظبطي خلاص ورقة الوردة عشان يبقوا جنب بعض بالشكل ده. تمام، هتجيبي بقى اللون اللي كنت شغالة بيه السليبر، او لو بتشتغلي بقى الوردة لأي حاجة تانية بتشتغلي بلون غامق. تمام، هتدخلي كده جوه الفتحة دي وتسحبي الخيط وتكوني عاملة عقدة البداية وبتقفلي على الخيط، يعني كأننا بنشتغل منزلقة. تمام،
بعد كده بقى في الاخر هنظبط الجزء ده كده فهتظبط معانا. هتشتغلي بعد ما عملتي المنزلقة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي ما بين السلاسل الارتفاع اللي هما ال4 سلاسل والعمود تشتغلي عمود بلف. فاحنا كده اشتغلنا 5 سلاسل من بعد المنزلقة وعمود بلفة ما بين ارتفاع ال4 سلاسل والعمود. هندخل ما بين العمود والعمود نشتغل عمود بلفة، ما بين العمود واللي بعده عمود بلفة، ما بين العمود واللي بعده عمود بلفة، ما بين العمود واللي بعده عمود بلفة. فكده احنا من بعد ارتفاع ال5 سلاسل اشتغلنا 1 2 3 4 5 من العمود ابو لفة. بتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي كده ما بين الورقة واللي بعدها بالشكل ده كده، تسحبي الخيط وتظبطي ايدك كده وتشتغلي حشو. فده كده بيبقى شكل الورقة معاكي. تمام، هو ده اللي بيتكرر معاكي. انا هكرره معاكي مرة وانتي بتكرريه لحد اخر السطر. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنشتغل أعمدة بلفة ما بين ارتفاع السلاسل والعمود وما بين العمود والعمود. فتدخلي كده ما بين ارتفاع ال4 سلاسل والعمود تشتغلي عمود بلفة، ما بين العمود والعمود كده 2 كده 3 4 5. كده اشتغلنا 5 أعمدة بلفة. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي كده ما بين الورقة والورقة، تنزلي كده تدخلي في حلقة البداية وتشتغلي حشو. تمام، هي دي كده ورقات الوردة معاكي. تمام، 5 ورقات. الورقة بتتكرر معاكي بالشكل اللي اشتغلناه، وبتظبطي ايدك دايما وانتي شغالة الورقة عشان تطلع معاكي مظبوطة. هتكملي كده لحد الاخر. ده كده الشكل بعد ما كملنا لحد اخر ورقة. اخر حاجة بتشتغلي 5 سلاسل وبتلفي كده الشغل، وبتدخلي كده على مطرح ما عملنا المنزلقة اللي لما غيرنا اللون، تدخلي تحتها بالشكل ده كده وتعملي منزلقة. بعد كده تاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتقصيه، وبتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان نقفل بيها. بعد ما بتقصي الخيط بإبرة التقفيل كده بتنزلي تحت الأعمدة تقفليه، والخيط اللي احنا كنا عملنا فيه عقدة البداية بتظبطيه بالشكل ده كده، وبرضه تحت بإبرة التقفيل تحت الأعمدة وبتقفلي. ده كده شكل الوردة بعد ما خلص وظبطناها طبعا. تمام، بعد كده بقى بتجيبي لولية صغيرة كده وبمسدس الشمع أو بإبرة تكون رفيعة بتثبتيها وبتركبيها على السليبر. احنا عندنا السليبر فردة يمين وفردة شمال زي ما انت شايفة كده، طبعا الرجل عموما يعني. فانت هنا ركبتيها على الجنب ده، لما بتيجي بقى بتركبي الوردة على الجنب التاني. تمام، عشان تبقى كده من على من هنا باينة ومن هنا باينة. هتركبيها بإبرة التقفيل أو تركبيها بمسدس الشمع. ده كده شكل السليبر بعد ما خلص، وزي ما انت شايفة لما حطينا عليه الوردة عطيته شكل جميل جدا. انا بكده خلصت معاكي فيديو السليبر. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.